لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل. إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا، هذه أيدينا الضارعة رفعناها بين يديك، عبادك سوانا كثير. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به ونورا نقتدي به. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام. يا حليما على من عصاه، يا حليما على من عصاه، يا قريبا ممن دعاه، يا قريبا ممن دعاه. كيف نتجاسر على السؤال مع الخطا؟ فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا. تتودد إلينا بالنعم ونتبغض إليك بالمعاصي.